السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله ندير معكم واحد لي تارتوليت ديال الحامض، كيجيو هائلين وغادي تشوفوا الطريقة يعني بسيطة والنتيجة ان شاء الله هائلة، لان الصراحة الصغار الكبار كيبغيوها. Bonjour à tous, aujourd'hui je vais préparer avec vous des tartelettes au citron. Donc on passe aux ingrédients. Donc j'ai besoin d'une pâte sucrée. كنحتاج لواحد العجينه يعني ديال لا بات بريزي اللي كنصاوبوها لي طارت البنات. ان شاء الله غندير معكم واحد لا فيديو خاصه بالعجينه، انا صاوبتها باش نوفر الوقت. غادي نحتاج ل4 ديال الحامضات. عندي هنايا 4 البيضات، غنحتاج 4 ديال الاصفر د البيض لا كريم، والبيض غادي نطلعو مورينغ، وغنحتاج لجوج بيضات. عندي 30 غرام ديال المايزينا، وعندي 180 غرام ديال السكر، وعندي 80 غرام ديال الزبده. اول شيء البنات غادي نطلق العجينه ديالتي. صاوبتها البنات وخليتها في الثلاجه خصها تبرد لان فيها الزبده، والصراحه نسيت ما خرجتها شويه بكري لانها دابا شويه قاصحه. غادي نحاول نخدمها باش تطلق ليا. طلقنا العجينه البنات، دابا غادي نحاول نقطعو شويه، غنقطعو اكثر من المول باش يلاه كيعمر لينا المول. البنات كنتقبوا لاباط ديالنا وغادي ندخلوها الفران البنات على مسخن على 180 درجه. غادي ندخلوهم 15 دقيقه. دونك on va mettre nos tartelettes à 180 degrés pendant 15 minutes, mais avant je vais les piquer. Je vous dis à tout de suite. دابا البنات غادي ناخذوا لو جو ديال الحامض ديالنا. انا كناخذوا بهذه الطريقه، ملي كنعصروا ما كيخرج لياش العصير مزيان. شنو كندير بالفرشيطه، سي بلو براتيك، والصراحه كيخرج ليا الماء كامل. J'ai cette tactique pour le jus de citron. Je préfère que de le presser dans une presse citron. Comme ça j'ai tout le jus. Avec une fourchette et hop. غادي نديرو العصير ديالنا بالحامض البنات في كاسرول. غادي نديوه فوق العافيه حتى يبدا يغلي، وغادي نعاودو نرجعو. البنات دابا غادي نفرقوا البيض على الاصفر. نديرو البيض هنا، دونك هنايا محتاجه ل4 ديال الاصفر وجوج بيضات. دابا عندي الابيض غادي نحتفظوا به باش غنصاوبوا لا مورينغ، وغادي نزيد هذوك جوج بيضات. دونك عندي 4 جون دوف اي 2 زو، 4 ديال الاصفر وجوج بيضات. دونك on va rajouter le sucre. غنزيدو السكر البنات، غادي نخلطو. دونك on va fouetter le sucre et le jaune d'œuf. On va essayer de blanchir un petit peu. غنزيدو النشا ديالنا البنات 30 غرام. Donc on a rajouté la maïzena. On va bien fouetter pour ne pas avoir de grumeaux. Notre citron il est en train de, donc je l'ai porté à ébullition. دابا الحامض ديالنا، العصير الحامض ديالنا البنات غليناه،
دونك اون لا بورتي ايبوليسيون غنزيدو على الخليط ديالنا نخلطو مزيان وغادي نردو الخليط ديالنا في لا كاسرول وغادي نديرو دابا باش تعقد لينا الكريمه ديالنا. البنات الكريمه ديالنا نتوما تعقدت لينا غادي نديروها في هذا الاناء donc notre crème elle est prête, crème au citron. Je vais la laisser tiédir, donc je vais la filmer au contact. غادي نفيلميها بحال اللي كنديروا لا كريم باتيسير. اوبس البنات دابا غادي نصاوبوا لا مورانغ. نورمالمون كاين اللي كيصاوب هاد لي تارتوليت دي حامض بلا مورانغ ايطاليان، انا غندير لا مورانغ فرنسيه. شنو هو الفرق؟ لا مورانغ الفرنسيه كنديروا لا مورانغ بالابيض البيض وكنزيدوا عليه السكر حتى كتعقد لينا لا مورانغ. بالنسبه لا مورانغ ايطاليان كنصاوبوا السيرو بالسكر والماء وكنطلعوا البيض وكنبقاو نزيدوا السيرو. انا في الحقيقه كنفضل لا مورانغ الفرنسيه، كل واحد دونك je vais préparer ma meringue. Donc je vais essayer de monter un petit peu mon blanc et après je vais rajouter le sucre en 3 fois. غنبقى نزيد السكر على 3 المرات. غادي نزيد المره الاولى ديال السكر البنات، دابا غادي نزيد المره الثانيه. maintenant je rajoute la dernière. غنزيد السكر يعني المره الاخيره وغادي نطلع حتى كتصاوب ليا لا مورانغ. هانتوما البنات باش تعرفوا لا مورانغ ديالتكم ناجحه خصها تعطينا كما كنقولوا هنايا في فرنسا منقار الطير، يعني لازم يكون عندنا الشكل ده فم الطير وفم النسر ومش عارفين حنسميه ايه عشان نقول لا مورانغ يعني ناجحه. donc il faut avoir le bec d'oiseau pour dire que notre meringue elle est réussie. Masha'Allah, là il y a deux. Regardez, on dirait la bouche d'un aigle. Là il laisse le fond de ça. Masha'Allah. La meringue ديالنا غنديروها في هاد لا بوش. Et on va la réserver au frais. Donc je la mets dans une poche. Et après je vais la réserver au frais. بعد ما خلينا الكريمه ديالتنا دفات شويه غادي نزيدو ليها هذيك 80 غرام ديال الزبده. donc on rajoute notre beurre à la crème et on va fouetter. الكريمه ديالتنا كتجي هكذا البنات، هانتوما كتشوفوا ناعمه. donc notre crème elle est prête, on va la laisser, on va la filmer au contact et on va la laisser au frais et on passera après au montage de nos tartelettes. البنات بعد ما لي tartelettes ديالنا طابو لا كريم ديالتنا بردات غادي نحركوها نحطوها شويه. دابا غادي نعمروا لي tartelettes ديالنا. بسم الله.
ودابا البنات غادي نزينوها بلا كريم شونتي. كتجي بهذا الشكل هذا. البنات لي طارطولي ديالنا هما واجدين. اللي عنده هذاك الشاليمو يعني يغري بها لا مورانغ سي تري بيان. اللي ما عندوش البنات يدير شعلت الفران من الفوق، غادي ندخلهم غير واحد 3 ديال الدقائق هكذاك، غير غتحمر ليا لا مورانغ ونعاودو نرجعو. دونك جو في لي ميتر او فور بور فير غريي ما مورانغ. كوم جي با دو شاليمو دونك جو في فير او فور. البنات لي طارطوليت ديالنا وسيترون كيجيو هكذايا. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه، وفي انتظار وصفه قادمه ان شاء الله. كنقول لكم الى اللقاء، وإلا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تلايكيو. nos tartelettes au citron ils sont finis. Il faut les manger vraiment frais. donc غندخلوهم الثلاجه يبردوا البنات كيتكالوا باردين في هذه الحراره هذه. نتمنى ان شاء الله يكونوا عجبوكم وتجربوهم، والى اللقاء على قناتي في وصفه قادمه ان شاء الله. je vous dis à la prochaine recette.